بلشت بالكورة باول مطعم غنيت هون. عندي اصاله my favorite. الست اصاله تاريخ من الفن. طبعا غني لها لاصاله. يلا غني لها صندوق. في صورة يوم العيد كنت بحضن ستي، ومن مسبحة جدي بقي خيط وسبع حبات. فينا نذكر مشاهدينا شو هن الأربع أغاني اللي عندك إياهن؟ طبعا نزلت يلا، كانت هيك شبابلكية إذا بدك. ثاني أغنية تاج راسي، ثالث أغنية كانت أجمل السهرات نزلت هديك السنة هي واخترتك حبيبي. فكل وحده اذا بدك الاغاني بتعني لي، ما في مفضلة يعني. ما في مفضلة. بركي هلا يلي حتنزل بعتقد حتكون المفضلة. بدك تسمعينا شيء من اغانيك الحلوة؟ بنغني اخترتك حبيبي. حبيبي وبكبر باسمك، بيقويني وجودك حدي، واسمح لي يا قمر ضمك اليوم ملكت الكون بيدي. في علاقة بحياتك؟ غرامية يعني؟ غرامية في. قبل كنت أحلم، هلا صرت بفكر إنه ما بقى بدي أحلم، بدي أحط goals وأوصل لهم أمشي فيهم. مزبوط. كثير جدا فاشلة، مش بس بالمطبخ، أنا بالبيت جدا. مش شو بدنا نسمع من ماريا إليسا؟ رح أغني لك شيء أنت بتحبيه. سالفة وتحب الغزال وتغزلت بيها، حلت شعرها ونزال لحجول رجليها.